السلام عليكم ورحمة الله. أهلا حبيباتي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين مع البرد؟ أموركم بخير وعلى خير. كنتمنى الفيديو يلقاكم نتوما في أحسن الأحوال وفي أحسن الظروف وفي صحة جيدة إن شاء الله. نهار جديد مع فيديو جديد، روتين جديد. هذا خواتاتي التتمة ديال الفيديو اللي سبق. كيف ما شفتوا في الاخر ديال الفيديو اللي فات كنت رطبت شوية ديال اللوبيا وشوية ديال الحمص، قلت لكم غادي نكمل به هذا ما تبقى من الشهر. هنايا كيف ما شفتوا من بعد ما ترطبوا قسمت اللوبيا على جوج وقسمت الحمص هكا على 4 باش نبقى ندير منه هكايا في الحريره وفي الكسكسو. ايوا خواتاتي كيف ما كتعرفوا مع كندير التنظيف العميق للدار، فقلت غادي ندير اليوم les pâtes للغدا. درت سباكيتي بواحد شوية ديال الكفتة و la sauce راها عندي واجدة. كيف ما كتعرفوا خواتاتي التحضيرات المسبقة كتنفع بزاف بزاف. صافي ان شاء الله غنشارك معكم فيديو ديال اليوم كيف ما هو على طبيعته. فبسم الله على بركة الله، ونبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. نتوما تصليو على رسول الله وانا يبارك لي الله في الفيديو ديالي وفي النهار ديالي. خديت اخواتاتي هذاك الرقم 1 ديال سباكيتي غادي نديرتها هنايا باش تسلق. كانت عندي هنايا مطيشه طايبه قبل، زدت عليها واحد الكره ديال الكفتة اللي كانت في المجمد وزدت العطريه ونقصت عليها وخليتها كطيب. وهنا درت الماء غادي يغلى باش غادي ندير فيه سباكيتي. صافي اخواتي هنايا نتوما الكفتة صافي راه طلقات، بدات هنايا كتنسجم شوية مع la sauce. هانتوما راه لكم كره كانت عندي ديال الكفتة ودرتها. بالنسبة la sauce انا مطيباها ما دايراش فيها العطريه، ولكن ضفت العطريه هنايا. درت شوية ديال الفلفل الاحمر، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة، ودرت شوية ديال الزعتر. صافي هنا غادي يطيب ليا الماء، غادي نحط فيه سباكيتي. هانتوما هذه راه رقيقه، هذا الرقم 1 زوينة بزاف كتجي رائعة. من بعد ما طابت لي سباكيتي هانتوما la sauce حتى هي وجدات وعقدات. هانتوما شوفوا كي جات زوينة مع ديك الكفيته. صافي غادي نصفي هذيك سباكيتي وغادي ندير la sauce. وهانتوما معايا خواتاتي غدا خفن زربن. النهار اللي كتكون عندي فيه تماره ما كنديرش شي مجهود هكايا في الغدا ولا شي حاجة اللي كتاخذ مني وقت بزاف، كندير شي حاجة اللي بسيطة يعني 10 دقائق كاع وتوجد. هنا خواتاتي صافي من بعد ما وجدتها وخلطتها هنايا في الطنجره. هنا البخار سمحوا لي راه غطى لي الكاميرا ديال التصوير. صافي هنا خواتاتي حطيت داكشي اللي قسم الله. هانتومايا حطيت الطبيصلات هكا باش اللي بغى كيهز داك القياس اللي بغى، ولا بقات شي حاجة كتبقى هكايا يعني نقية، يعني ما كليناش منها، تقدر تبقى كاع حتى العشية ونعاودو ناكلوها ماشي مشكل. المهم دائما انا في les pâtes كندير بحال هكا، كنعطيهم الطبيصلات ديالهم كل واحد ياخذ القياس اللي بغى. صافي خواتاتي هانتوما كيفاش جات سباكيتي زوينة ما نقولش لكم، ومنسمه بديك شوية ديال الزعتر اللي درت في la sauce. وبطبيعة الحال الكفتة حتى هي راها كتبنن مزيان. ايوا كان هذا هو غدايا المتواضع، شاركته معكم اخواتي بكل حب. كنتمنى انكم تدعموني باللايكات ديالكم وبال partage مع احبابكم، فضلا منكم وليس امرا اذا اعجبكم الفيديو. كنبغي دائما نذكركم بال like، الله يجازيكم بخير ويحفظكم ويجعل في ميزان الحسنات ديالكم. ال like هو اللي يخلي الفيديو هكا يتقترح على ناس اخرين باش يشوفوه ناس اخرين. هذا هو اللي كان. صافي خواتاتي من بعد الغدا غادي نمشي ان شاء الله السويقه ديال العشية. خواتاتي من بعد الغدا وكملت الاشغال اللي كانت عندي الحمد لله والشكر لله. صافي نقيت داري، جمعت ميعناتي كاملين، غسلتهم، كل حاجة رديتها. كتعرفوا الانسان ملي كيكون مريض كتكون الروينه في الدار. صافي الحمد لله كل حاجة رجعتها لبلاصتها. مشيت للسويقه ديال العشية. كيف ما كتعرفوا السويقه ديال العشية كتكون شوية ناقصه في الثمن، ولكن تصدمت ان الاثمنه تاع الصباح هي اللي كاينه دابا في العشية. خواتاتي اللوبيا 15 درهم كيف ما كتشوفوا. زوينة هكايا ورقيقه، ما قدرتش انني ما نجيبهاش لان ولاديتي ياكلوها هي والخرشوف كيموتوا عليها، فما قدرتش انني ما نجيبهاش لان هاد الايام اللي كنت مريضه كانوا غير كيسلكوا. هنا خواتاتي بالنسبة للمطيشه شوفوا 9 دراهم، يعني ماشي شي مطيشه اللي كبيرة ولا ب9 دراهم. هنا راه طفى ليا الضو ديال التليفون. هانتوما خواتاتي كيف ما قلت لكم 9 دراهم. الصراحة اثمنه اللي هي صعيبة على الدرويش بزاف، الله يلطف بينا يا ربي. بالنسبة هنا الخيزو خواتاتي 6 دراهم. هانتومايا 6 دراهم، حتى هو راه الثمن ديالو طالع. خضرة زوينة ويعني طرية، ولكن الاثمنه طالعه بزاف. مولفه هاد السويقه كنمشي ليها هكا في الليل كنلقى شوية ناقصه واحد الدرهم، درهم ونص هكا في الحاجة. اليوم لقيت كل شيء بنفس الثمن ديال الصباح، يعني ما كاينه حتى شي حاجة ناقصه ولو غير نص درهم، والو، كل شيء غالي كل شيء. بالنسبة لهاد البصله هانتوما خواتاتي كيف ما كتشوفوا هذه حتى هي 6 دراهم. وهذاك الاسبوع كنت مشيت لدارنا وكاينه السويقه حدا دارنا، جبت بصله فنه جديدة، جبتها غير ب3 دراهم وجبت غير 2 كيلو لان ما كنتش عواله وما قديتش نهز، جبت 2 كيلو عرفتي، وصدقات زوينة ب3 دراهم الكيلو، حمراء على مزويناتها. هنايا الدنجال اخواتاتي كيف ما كتشوفوا الدنجال 7 دراهم. فجبت القياس اللي غادي نكمل به هذا الاسبوع الاخر ديال الشهر. الدنجال تيعجب ولادي هكا في الكغاطان وكيحمقوا عليه مقلي، كنديرو بواحد الطريقة اللي زوينة ب la chapelure هكا، ولكن ماشي مقلي في الزيت، مقلي في الفران، كيجي كانه مقلي في الزيت، كيجي مقرمل وكيجي زوين. ان شاء الله الا يسر الله غادي نشاركو معكم. وجينا خواتاتي للبطاطا، اي دار فيها الوليدات كيبغيو البطاطا، بقى عندي واحد شوية ديال البطاطا بيضة وجبت هذه. شوفوا لي خواتاتي البطاطا كي دايرة 10 دراهم، عبر لي هاد الميكا هادي نلقى فيها 10 دراهم صافي، قلت ليه خليها. هنا خواتاتي هاد التفاح كيف ما كتشوفوا 7 دراهم، جبت منه حتى هو كيلو. كانت معايا هبه بنتي وهي كتحماق على التفاح، خدينا هاد الكيلو ب7 دراهم. الاثمنه اللي هي مرتفعة، الله يحسن عوان الدرويش. هنايا المندالين، هذا المندالين زوين كيكون عامر ما وما فيهش حس العظم، والجلده ديالو كتكون رقيقه. هذا لقيناه ب4 دراهم، جبنا 2 كيلو. هانتومايا كيعجبني انا هذا بزاف في les cakes وفي الحرشه في البسبوسه، وحتى الا قطعتوه هكايا ودرتوه عصير مع الباربه مع خيزو كيجي زوين. خديت واحد القبيطه خواتاتي ديال الكرافس وخديت 2 دراهم ديال الربيع. شوفوا 2 دراهم شحال فيها، وهاد القبيطه ديال الكرافس حتى هي 2 دراهم. تشهيت شوية ديال الحريره غادي نديرها ان شاء الله باذن الله. وجبت شوية ديال التخالط، هنا شوية ديال العبدي وشوية ديال الملقم. صافي خواتاتي شي حاجة اللي قليله. هاد الخضرة اللي كتشوفوا اللي غادي نشارك معكم حتى الاخر ديال الفيديو، هادو ب100 درهم. هنايا 5 دراهم ديال هذيك الذرة ديال القليه، وهادي 5 دراهم ديال الزيتون كحل. وجدت معايا خواتاتي هاد الكاكي وجوج حبات ديال l'avocat، عبرهم ليا وقال لي 12 درهم 240. هانتومايا جوج حبات ومعاهم حبه ديال الكاكي، عبرهم في الميزان قال لي 12 درهم، عطيتها ليه. هانتومايا صافي. وخواتاتي خديت واحد شوية ديال البيض، 30 ريال البيضة، خديت تقريبا شي 7 ديال البيضات. هادشي كتشوفوا خواتاتي 100 درهم ونص لتر ديال الحليب 100 درهم، ما رجعتش منها حتى شي حاجة. الله يلطف بينا يا ربي. صافي خواتاتي، هذه هي التقضيه اللي تقديت في الخضرة ديال العشية. قلت زعما غادي تكون شوية ناقصه، ساعة لقيت الاثمنه هي هي. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم خواتاتي، ودعموني باللايكات ديالكم، بال partage مع احبابكم ومع صحابكم، وما تنسونيش من التعاليق زوينة المحفزه ديالكم، لهلا يخطيكم. ونتلاقاكم ان شاء الله فيديو جديد، وكنتمنى لكم بداية اسبوع موفقة ان شاء الله. غدا الاثنين بداية ديال القراية، الله يوفق الجميع يا ربي، الله يدير شي تاويل ديال الخير للاساتذه وحتى للتلاميذ ديال التعليم الحكومي، لانهم غاديين في الضياع. يا ربي تيسر الامور باش ترجع الامور كيف ما كانت، ويرجعوا الوليدات الاقسام ديالهم يا ربي. ما سخيتش بكم خوتي خواتاتي كيف العادة، كنتمنى نتلاقاكم ان شاء الله وانتم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف ان شاء الله في شي فيديو جديد. وما بقى لي الا نقول لكم تهلاو في راسكم، دمتم في رعاية الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.